اهلا اهلا، اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اجيو نوجدوا كوب كيك. اول حاجة عندنا السكر، عندي 100 غرام ديال السكر، 120 110 غرام ديال الطحين. دابا هي الاولى 110 غرام ديال الطحين. نبدا ندير حاجة بحاجة باش نعقل. 100 غرام ديال السكر، 40 غرام ديال الكاكاو، عندي 5 غرام ديال الخميره ديال الالزا، وواحد قبيصه ديال الملحة، واحد راس معلقه بحال هكذا ديال الملحة. نخلط هادشي كلشي بحال هكذا. هما ساهلين، كنخلطهم ومن بعد كنخلط نخلط هادشي اللي ناشف بوحدو، و après كنخلط السوائل. دابا غنخلط هادشي اللي ناشف الطحين وهذا. ها هي دابا غناخذ هذا بلا ما نقطع الفيديو نعاودو. غناخذ جوج بيضات، عندي هنايا جوج بيضات. بسم الله. عندي 100 غرام ديال la crème ديال جوج بيضات، 100 غرام ديال la crème fraîche، كنخلط كل حاجة بحدها، عاد من بعد كنجمع كلشي. 100 غرام ديال 100 غرام ديال الزيت، كنت غنقول 105 غرام. وعندي عندي معلقه كبيرة ديال الفاني. انا نجي نديرها، نجيبها ونعاود نرجع نسجل. عندي معلقه كبيرة ديال الفاني، المهم بحال هكذا. السوائل كلهم كنجمعوهم بوحديتهم، وكنجمعو داكشي اللي ماشي سوائل بوحديتو. نخلطو هادو. صافي حتى كيولي الخليط ديالنا بحال هكذا. وابخي كنزيدو هادشي اللي ناشف اللي درناه، نزيدو فوق داكشي اللي سائل، وكنبقى نخلط. كنخليها نص ساعة في الثلاجة. ملي كنخلطها كنخليها نص ساعة تبرد في الثلاجة، وعاد ديك الساعة كنخرجها من الثلاجة وكنديرها في هذوك اللعيبات الصغار سميتهم ما عقلتش. وكنخليها واحد، كنديرها في الفران 15 دقيقة، درجه حرارة الفران 180.